مرحبا. اليوم الفيديو عبارة عن أول مسابقة، أول مسابقة، أحسن مسابقة اليوم. طبعا وصلت لل 100 مشترك، 100 مشترك، وشكرا كثير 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 على 100 مشترك. وبتتذكروا كمان انه هذا الفيديو، تتذكروا انه لما قلت لكم اول ما راح صير هيك اذا وصلت لل100 مشترك باقرب وقت، وهلا انا صرت هيك. يعني كثير عن جد فرحانة، و thank you very much. وتحت بالوصف راح يكون الشروط، شروط المسابقة تحت بالوصف. ياه، وبس 4 يلي راح يفوزوا، 4 بس. أنا بس يعني كنت بدي أخليها 1، بس اخترت رقم 4 لأني بحب كثير رقم 4 هاد يعني. وطيب، وشوف الوصف في الشروط. و bye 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 bye.